السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك يا أختي؟ الله يطول عمرك. وين أخوي؟ شو عم تعملي؟ والله بنسخن المي قاعدين، بدي أغسل الغسيلات، ليش؟ نسبح الأولاد. طب ليش تسخني على الحطب؟ ما في غاز؟ ما في غاز، نطبخ ونسخن مي ونشتغل كله شغلنا. تطبخوا هون كمان؟ نعم، نشتغل هون ونطبخ هون على الحطب. الله يكون بالعون يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. شو بتوجهي رسالة لبشار الحقير الكلب النذل اللي وصلنا لهالمواصيل هاي؟ بالأول بوجه رسالة لكل واحد فيه ضمير حي. نعم. لكل مسلم، لكل فيه، كل واحد فيه ذرة إيمان وذرة كرامة، إنه يخلصنا من هالشيء اللي إحنا فيه. إحنا مستعدين نطبخ على الحطب ومستعدين نموت من الجوع، بس نخلص عاد، بدنا نخلص من هالجرثومة إن شاء الله قريب. اللي اسمها بشار. إن شاء الله قريب. حقير كتل أولادنا. أنا دار ما فيها منكوبين، نكب العالم كله، ومين بدي يقبله؟ والله ما بنقبله لو انه ما بيظل غير اخر طفل في سوريا، ما احنا رايحين نقبله. ان شاء الله لا رايحين نقبله. خلى عنا القريب والبعيد، ما إلنا غير الله، ما إلنا غير الله. اللهم مالك الملك، تأتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. آمين يا رب. تنزع ملك بشار وكل شيء بصف معه وكل شيء ما بده يناصرنا. يا الله يا الله يا الله يا الله تنصرنا يا الله. وبقول لبشار ما فيش ثورة قامت إلا ما انتصرت، ما فيش ثورة قامت وفشلت. يا بشار جايينك جايينك جايينك، نسوان قبل الزلم، بعون الله بعون الله بعون الله، بهمة الشباب وبهمة الأطفال وبدم الشهداء جايينك جايينك. ومش مستعدين إنه بس نطبخ هالحطب، مستعدين قلت لك نموت من الجوع. وإلنا الله، الله يقويك، وإلنا الله. هذه الأحوال في مدينة بصرى الحرير، هذا منظر، ويوجد مثل هذا المنظر أكثر من منظر في هذا البلد، كلها تطبخ على الحطب وكلها نطبخ، مش تتحمم على الحطب، ومستعدين نطبخ على الحطب ونموت من الجوع، ولكن راح تسقط يا بشار إن شاء الله بعون الله.